صباح الخير عليكم الاخوان الاخوات. دونك في هذه الحصه هذه غادي نشوفوا البروغاتا دو ديديكسيون بيان سور لا نوسيون دو لا تيفيا لا تاكس سور لا فالور اجوتي. دونك شنو غنقصدوا بالبروغاتا وشنو هما لي زونتربريز اللي كيطبقوا بيان سور هاد لو بروغاتا هادي. بيان سور هاد لو بروغاتا يبان سامبلومون سي ان بورسونتاج بالنسبه لي سوسيتي كي اكزيرس دي اكتيفيتي سوميز اي نون سوميز على تيفيا. يعني باغ اكزومبل كاين عندنا واحد لا سوسيتي، هاد لا سوسيتي لي زاكتيفيتي ديالها النص ديالها خاضعه للضريبه يعني لا تاكس اوكي، والنص الاخر واحد لا بارتي اخرى غير خاضعه لا تيفيا. وبالتالي ديك الشركه بغات تعرف شحال تقدر تريكوبيري اوكي. فوالا اوكي. دونك هذا سي ان بورسونتاج سميتو لو بروغاتا. اكزومبل حسبنا لو بروغاتا دو ديديكسيون لقينا فيه 60%. دونك اون بو دير كو سيت انتربريز n'a le droit de récupérer que 60% de la TVA qui a grouvé ses achats au titre de l'exercice N+1. Ok, voilà. Donc, je vois l'exercice introductif. Ok, ben, je le fais mon accent. Donc, le chiffre d'affaires, le chiffre d'affaires, au total, il y a les ventes. Le chiffre d'affaires pour les années 2018 et 2019 de l'entreprise X, partiellement assujetti à la TVA. يعني ماشي توتالمون اسوجيتي على تيفيا، بارسيالمون يعني نسبيا ماشي كامله، يعني النص ديالها خاضع للتيفيا والنص الاخر وبيان واحد لابارتي اخرى غير خاضعه لا تيفيا. دونك سو بريزونت كوم سويت. دونك عندنا لي زيليمون voilà, vente soumise à la TVA, voilà, vente exonérée avec droit de déduction, vente en suspension de la taxe, bien sûr de la TVA, vente exonérée sans droit de déduction, et une vente hors champ d'application de la TVA. Voilà donc les valeurs donc concernant bien sûr les années 2018 et 2019. Par exemple, le chiffre d'affaires voilà soumis à la TVA on a 1 200 000, ok. بالنسبة 2019 donc on a 2 800 000, voilà, et ainsi de suite. Donc كما كتشوفوا معايا الإخوان. Donc هادو ce sont des informations ديال l'exercice. Au cours de l'année, ou bien au cours du mois, donc décembre 2019, l'entreprise a réalisé les opérations suivantes. Ok? يعني في شهر 12 2019 la société قامت بهاد les opérations suivantes. Donc شرات des marchandises taxables. Ok? هادو taxables يعني خاضعة للتيفيا 240,000 درهم. بالنسبة لزاشا دو فورنيتور دو بيرو 144,000 درهم. بالنسبة لي فخي ديليكتريسيتي اوكي دونك 6042. لي فخي دو تيليفون دونك فوالا لي فالور فخي دو frais de déplacement, les honoraires, l'acquisition d'un camion bien sûr, l'acquisition d'un micro-ordinateur. بالنسبة لي طو ديال لا تيفيا راه مختلفين، كاين اللي هنا 14، كاين اللي 7، كاين اللي 20 اللي هو لو طو نورمال s'il vous plaît. Donc بالنسبة للترافاي à faire, donc calculer le prorata de déduction pour les années voilà 2018 et 2019. La deuxième question, calculer la TVA déductible au titre du mois décembre 2019. La troisième question, donc régulariser, voilà, la TVA relative à la déclaration du mois janvier 2020. Donc s'il vous plaît تبعوا معايا مزيان باش نعرفوا كيفاش نقدروا نجاوبوا على هذا النوع ديال الاسئله. فوالا دونك عندنا لا سوليسيون كما كتشوفوا معايا. دونك لو كالكول دو بروغاتا اوكي. دونك اول حاجه نحسبوا البروغاتا ديال 2018 ومن بعد نحسبوا لو بروغاتا دو ديديكسيون بور لاني 2019. ديما كنطبقوا هذه العلاقه هي ديال البروغاتا اوكي. دونك هو الشيفر دافير امبوزابل بلس شيفر دافير اكزونيري افيك دروا à déduction ou bien déductible فوالا كيكون حتى هو اور تاكس. من بعد كنجمعوهم كما كتشوفوا معايا كنضربوه في 1.2 حيت خصنا البسط نحولوه كاملو بالتي تي سي اوكي. ما بغيتش نعطيكم ديك العلاقه الاخرى خفت التليفون سبور سولا عطيتكم هادي تري سامبل اوكي. دونك كناخذ لو شيفر دافير امبوزابل بلس لو شيفر دافير اكزونيري افيك دروا ديديكسيون اوكي. داكشي اللي كنلقى كنضربوه في 1.2 يعني كنحولو للتي تي سي. وبالنسبه لداكشي اللي لقيت في البسط راه هو داك لو نيميراتور
كما كتشوفوا معايا donc le numérateur plus le chiffre d'affaires exonéré sans droit à déductible, ok, voilà, plus chiffre d'affaires hors champ d'application. Je te mets voilà le chiffre d'affaires hors champ d'application, par exemple, bien les opérations hors champ d'application de la TVA, par exemple les opérations civiles, le salaire, ok, par exemple le salaire quand tu prends la TVA, l'IR, impôt sur le revenu, quand tu prends la TVA. C'est bien. Donc, c'est pour cela, donc, classe ça parmi les hors champs d'application, les applications. Voilà. Donc, le prorata, ben, je n'ai donc 1 200 000 plus 750 000 plus, voilà, donc 380 000. Voilà. Donc, tu as le قاتمة كنضربوه في واحد فاصلة جوج باش نحولوا TTC. OK. مقسومة على le numérateur plus, voilà, chiffre d'affaires sans droit de déduction. OK. Voilà. Plus, voilà, chiffre d'affaires hors champ d'application. كلشي تعطانا تما في الطابلو راه كندير غير كوبي كولي ياك ومن بعد ملي كنحسب كنلقى 81%. اوكي فوالا دونك بالنسبه لو كومونتير ديالنا سي جامي قال لنا لي ريزولتا اوبتوني لقينا ديك 81%. شنو نقدروا نقولوا بلي on peut dire que cette entreprise n'a le droit de récupérer que voilà 81% de la TVA qui a grevé, bien sûr, ses achats au titre de l'exercice 2019. Ok, حنا كاينين في 2018. دابا غادي نشوفوا ديال 2019. دونك نفس الحاجه نفس لا ريغل ما كتبدلش. اوكي دونك ما ننساش الاخوان دونك نضرب في 100 اوكي باش حيت هذا حيت لو بروغاتا فوالا دونك هو قيمه نسبيه يعني اون بورسونتاج سي لا فالور رولاتيف. اوكي فوالا وكنحصلوا على لو بروغاتا كيسيليف ا 75%. سي بيان دونك هاد لا نوسيون ديال البروغاتا دونك كنظن كلشي فاهمو ياك. دونك شنو كندير كنطبق غير القاعده وكنكلاسي ما بين لي chiffre d'affaires imposable, chiffre d'affaires exonéré avec droit de déduction, chiffre d'affaires exonéré sans droit de déduction plus les chiffres d'affaires hors champ d'application. Voilà donc اللي ما كيعرفش يفرق ما بين فوالا سميتو فوالا دونك طلبوا عليا في الكومونتير باش نعطيكم واحد الطابلو très simple fait égal les chiffres d'affaires donc exonérés avec droit déductible, chiffre d'affaires donc exonéré sans droit à déductible ou bien sûr donc chiffre d'affaires hors champ d'application. Ok voilà. Bien, donc on passe à la deuxième question, donc calcul de la TVA déductible pour le mois décembre 2018. Ok, voilà, donc quand on a le tableau fait, il y a les colonnes, éléments, calcul, montant. Ok, donc on a TVA récupérable sur immobilisation, TVA récupérable sur les charges, c'est-à-dire la TVA récupérable. Ok, au fait, on dire le total dialogue. TVA récupérable sur l'immobilisation, donc total plus le total dialogue. État TVA récupérable sur les charges. بالنسبة l'état TVA récupérable sur immobilisation, donc s'il vous plaît, donc on a camion et on a micro-ordinateur. وبالنسبة l'état TVA récupérable sur les charges, on a marchandises taxables يعني داكشي عندي في كلاس 6. اوكي فوالا دونك كيما كتشوف معايا الاخوان بالنسبة للكاميونيت دونك هذا الكاميون هذا دونك فوالا دونك كيexerce donc une activité donc soumise et non soumise à la TVA. Donc c'est pour cela donc نضربوه في le prorata. Donc غادي ناخذ le montant hors la taxe multiplié par 20% حيث le taux de TVA ديالو هو 20% multiplié par le taux ديال le prorata. Donc اللي هو 480 ألف درهم مقسومة على 6 نضربها في 81%. أو لا غادي ناخذ 480 ألف أوكي نقسمها على 1.2 دونك نحولوا الأوغ تاكس ونضربوه في 20% ومن بعد نضربوه في 81%. دونك كما كتشوفوا معايا الاخوان دونك كنلقاو 64800. بالنسبه للميكرو اورديناتور دونك حتى هو 7200 مقسومه على 6 مضروبه في 81%. دونك الطريقه هذه سهله كنقسموا على 6 ولكن في حاله واحده الا كان لو طول تي في ايغال 20%. اوكي الا كان كيساوي لينا 14% ولا شي حاجه بحال هكاك دونك هذيك هضره اخرى. فوالا دونك ايتا تي في ريكوبيرابل سور لي شارج. عندنا مارشانديز تاكسابل دونك هاد المارشانديز هو تاكسابل يعني خاضع توتالمون على تي في يعني ما غادي نطبق عليه حتى شي بروراتا. اوكي ما غاديش ندير عليه بروراتا. فوالا دونك غناخذو عادي دونك غادي ناخذ لو مونطون فوالا المونطون دو تي في ديالتو يعني غادي ناخذ 240 الف مقسوم على 1.2 اللي هو اوغ تاكس نضربوه في
ومن بعد نضربوه فوا 20% او لا غادي ناخذ 240,000 ونقسموها على 6 كما درنا هنايا في ليكزارسيس اوتوماتيكمون دونك كنلقى 40,000 درهم. دونك الطريقه اللي درت راه صحيحه كتعتبر صحيحه في ليكزامان ياك فوالا. دونك بالنسبه للفورنيتور دو بيرو دونك فوالا نفس الحاجه. بالنسبه للفري ديكتريسيتي دونك حنايا عارفين بلي لي فري ديكتريسيتي لو طو دو تي في ديالو هو 14%. يعني انايا ما قدرتش انني ندير ديك العمليه نقسمها على 6. علاش؟ حيت لوطو تي في هو 14% وماشي 20%. في هذه الحاله هذه غادي ناخذ داك لو مونطون تي تي سي وغادي نقسموه على 1.14 ومن بعد نضربوه في 14% باش نلقى لو مونطون ديال لا تي في. وبالتالي غادي نضربوه في لوطو ديال لو بروغاتا كنلقى 601. نفس الحاجه بالنسبه للفري دو لون اكسيتيرا. دونك لي زونورير وانا غادي بالنسبه لي زونورير حتى هما سون توتالمون دونك تاكسابل. دونك بالتالي ما غاديش نضربو بيان سور دونك في داك لوطو اوكي في 81%. دونك غادي ناخذ ديريكتومون دونك لو مونطون ديال لا تي في اوكي فوالا. بالنسبه للتوتال دو لا تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون دونك نلقاو 65,772. وبالنسبه لايطاب تي في ريكوبيرابل سور لي شارج دونك 62,385. كنجمعوا هاد الجوج كنلقاو 128,157. فوالا. دونك دابا غادي نشوفوا لا تروازيام كيستيون. بالنسبه لا تروازيام كيستيون دونك شنو قالوا لينا؟ دونك ريغولاريزي بيان سور لا تي في ريلاتيف على فوالا او تيتر دو موا جونفي 2019. دونك في هذه الحاله هذه دونك كنحطوا داكشي اللي عندنا هنا. البروغاتا ديال 2019 هو 75%. لو بروغاتا ديال فوالا ديال 2018 عندنا 81%. دونك الوغ دونك خصنا نحسبوا لا فارياسيون باش نشوفوا شحال باش طلعت البروغاتا من 2018 حتى 2019 واش ارتفعت ولا هبطت. دونك من 2018 حتى 2019 دونك كنلقاو باللي لا فارياسيون ديال البروغاتا طلعت ب 6 بوان اوكي او لا 6%. اوكي كنقولوا 6 بوان ou bien 6%. فوالا يعني هنايا دونك فايته ليا 5 بوان. دونك الوغ دونك خصنا نديروا لا ريغولاريزاسيون. دونك فوالا دونك كنطراسيو واحد الطابلو بحال هذا كما كتشوف معايا الاخوان فوتوكوبي. دونك فوالا دونك ايموبيليزاسيون هنا ايتا تي في ديدكتيبل اوكي ريكوبيرابل هي ديدكتيبل. عندنا لو طو ديال بروغاتا ديال 2018 ولو طو ديال بروغاتا ديال 2019 اوكي دونك 81% 75%. وعندنا غوفيرسمون سوبليمونتير. الوغ فوالا دونك بالنسبه للكاميون كيفاش درنا حتى حسبنا ديك لا فالور. دونك خدينا لو مونطون اور تاكس غادي ديجا حسبناه في الفوق. فوالا لو مونطون اور تاكس ديال الكاميون ملتيبلي بار لو طو دو تي في ملتيبلي بار 81% عطات ليا 64,800. نفس الحاجه بالنسبه للورديناتور. دونك خدينا لو مونطون اور تاكس ملتيبلي بار لو طو دو تي في ملتيبلي بار 81% عطاتني ديك لا فالور اللي هي 972. اوكي بالنسبه ل 75% راه نفس الحاجه. خديت لو مونطون اور تاكس ديال لي كاميون اوكي مضروبه فوا لو طو تي في اللي هو 20% ومضروبه فوا 75% عطات ليا 60,000. ونفس الحاجه بالنسبه للورديناتور دونك عطاتني 900,000. الوغ دابا غادي نشوفوا الغوفيرسمون سيمبلومونتير ساهله. دونك حيت ما عندناش ديدكسيون سيمبلومونتير عندنا غوفيرسمون سيمبلومونتير اوكي حيت توجور دونك لو بروغاتا ديال 2018 دونك كبر من البروغاتا ديال 2019 اوكي بور سولا عندنا غوفيرسمون سيبليمونتير. دونك غادي نديرو فوالا لا تي في ديدكتيبل ديال 2018 وغادي نقصو منها ديال 2019. داكشي اللي لقيت هو اللي خصني نحطو تما في غوفيرسمون سيبليمونتير بمعنى 64,800 ناقص 60,000 اوكي فوالا دونك تعطيني بيان سور 4,800. ديك 4,800 خصني نضربها في 1 على 5 او لا نقسمها على 5 اوكي اللي غتعطي ليا 960. سي بيان حيت ديال واحد العام. بالنسبه للميكرو اورديناتور دونك نفس الحاجه. دونك تي ان فوالا دونك نديرو تي 0 موان تي ان يعني 972 ناقص 900 دونك غنحصل على 72,000 وديك 72 باردون ماشي 72,000 72 وديك 72 كنقسمها على 5 اوتوماتيكمون كنلقى 14. فوالا دونك هادشي اللي كاين الاخوان في هاد الحصه هادي. اي ميرسي بيان بور فوتر اتونسيون اي على بروشين ان شاء الله. دونك فوالا دونك غادي تلقاو ليكزارسيس دونك في الديسكريبسيون اوكي دونك فوالا دونك تلقاو واحد اللين سمايا دونك غتضغطوا عليه وبالتالي دونك فوالا دونك غتلقاو ليكزارسيس دونك سو فورم دان بي دي اف.
Donc si vous voulez les barrer, imprimer les barrer à ce métier, ok, voilà, والله يسخر.